مرحبا شباب الغالي وصبايا الحلوة، أنا اسمي نانا وأنا بدي أعلمكم إنجليزي. اليوم بدنا نحكي عن عيد ميلاد الهابي بيرثداي، بدي أعلمكم كيف تغنوها الطريقة الصح وكيف تقدروا تسووا أشياء حلوة اللي الأمريكان بيسووها على أعياد الميلاد، إنه أشياء هيك نغنوشة وتقدروا تدخلوها بين المجتمع العربي، بكون كتير حلو وأنا متأكدة رح تنبسطوا منها. إحنا بنغني هابي بيرثداي على كل مناسبة عيد ميلاد حدا اللي بنحبه أو كل الناس اللي عندنا بالعيلة، فكيف نقدر نظبط هالغناية بكل مناسبة؟ تعال نبلش. أول إشي إحنا بنقول هابي بيرثداي مش هابي بيرثداي، حتى إذا اللي حواليكوا بيقولوا هابي بيرثداي انتوا كلوا الناس اللي بتغيروا المجتمع، انتوا بلشوا باي هابي بيرثداي، قولوا هابي بيرثداي مش هابي بيرثداي. هابي بيرثداي تو يو، هابي بيرثداي تو يو. حتى اذا حسيتوا حالكم انه انتوا الغريبين وانتوا اللي عم تسووا غلط، بالعكس انتوا اللي عم تظبطوا المجتمع، اللي انتوا عم تغيروا حكيكم وانتوا عم بتظبطوا كل اشي. تعال نبلش. هابي بيرثداي. Good. Let's sing it together. إذا في طرقين كيف نقدر نغني هابي بيرثداي. أول طريقة إذا إحنا بنذكر اسم الشخص، مثلا تعال نقول شيرين، نقدر نذكر مثلا اسم شيرين، أو إذا مش عارفين اسم شخص لعيد ميلاده لأي سبب مش عارفين we don't know why، أو إذا الشخص مثلا تعال نقول اسمه ليناردو، اسم ابني ليناردو، إحنا بنقول له ليو، بدنا نسميه ليون. فإذا في 50 شخص وكلنا عم نغني هابي بيرثداي، أول إشي لازم نتفق، بدنا نقول عنه ليو، بنقول عنه ليوناردو، أو نقدر نقول بلا اسم. إذا بلا اسم هابي بيرثداي تو يو، هابي بيرثداي تو يو، هابي بيرثداي، هابي بيرثداي، هابي بيرثداي تو يو. تعالوا لسه عيد ميلاد شيرين واحنا بدنا نقول شيرين بالغناية. ready؟ Happy birthday to you، Happy birthday to you، Happy birthday شيرين، Happy birthday to you. How does that sound؟ هيك منيح؟ كويس؟ ده كويس؟ في كمان اشي، كل ما نغني هابي بيرثداي الكالتشر الامريكاني، التربوت اللي بعرفش كيف نقوله، يعني العادات الامريكانيه، بنكون احنا حاطين الشمع مثلا 6 سنين بنحط 6 شمعات وواحدة زيادة for good luck، يعني لشنص منيح لهي السنة، for success، يعني for good luck، basically for good luck. Why God why؟ We had a deal. Let the others grow old, not me. تعال نقول في شخص صار عمره 50 سنة، إذا بدكم تحطوا 50 شمعة بدكم تلاقوا كعكة كتير كبيرة عشان تقدروا تحطوا 50 شمعة، بس إذا لا ممكن تجيبوا هدول النمر 5 and 0 أو 50 وبتحطوا كمان زيادة شمعة واحدة for good luck. إسا تعال نقول غنيتوا هابي بيرثداي، تعال نسوي كمان مرة انتوا معي. إسا ready؟ تعال نقول مثلا لعيد ابني وبنقول له ليو 1 2 3 Happy birthday to you، Happy birthday to you، Happy birthday dear Leo، Happy birthday to you. أنا حطيت dear Leo عشان مناسب، عشان الاسم قصير، فإحنا بدنا هاي الدقة تكمل الريذم يمشي، سو بنقول dear. سو إذا اسم قصير بينفع تقولوا dear. أنا ما حطيتش dear مع شيرين، فيش حاجة نقول dear شيرين، كوز مش رح يثبتوا الدقة. غنينا والكل زقف، بس الشخص لعيد ميلاده لازم يساوي wish، سو بنقول له make a wish. Happy birthday, Stewie! And here's your equal attention cake, Peter. Yay! Oh, come on! Yay! Double wishes! 1 2. سو بسكر عيونه او عيونها وبتمنى بقول يا ريت هدول الناس اللي حوالي مش هون، بفتح بقولوا اخ بعدين هون هدول الناس they're still here. هاي انا مره كنت بعيد ميلاد صاحب اهلي، he's like عمو هاني، shout out عمو هاني، وسكر عينيه غنينا له عرايو he made a wish، فتح عينيه عرايو اخ they're all still here. And now Chandler. We're all getting so old. Why are you doing this to us?
بعد ما يساوي وش تحطوا الشمعة واحدة على جنب وتخليها لحالها، هي تطفي لحالها. بتطول مكان، يعني بعرف شو المحل انه ما تحرقوش البيت او المكان اللي انتوا فيه. عادة بتحطوها بتراب عشان بس توصل الشمعة لتحت تطفي لحالها. that's about it guys. So بتمنى لكم ايامات سعيدة and beautiful birthdays, and I hope that every birthday you go to, you will be the people that make a change and sing happy birthday بطريقة الصح, the correct way. اوكي. وكمان اشي اذا بتحبوا تدخلوا هاي العادات الامريكانية كتير حلوة. one more thing, oh my god, بونس. اسا البونس تبعنا. اوكي. البونس هو بعد ما نغني هابي بيرثداي وقبل قبل ما يسووا ميك او ويش تقولوا للشخص ميك او ويش، يعني تمنوا اشي ما بعرف شو whatever. اوكي. بتقولوا تعال نقول الشخص 6 سنين. اوكي. نرجع هاي 6 سنين. بتقولوا له are you 1 are you 2 are you 3 are you 4 are you 5 are you 6. وبس الشخص يوصل للجيل اللي هو اسا صار، هو الشخص لازم يقول ستوب، بعدين تقولوا له ميك ا ويش. تعال نقول الشخص 50 سنة، بدناش نعد من 1 ل 50 عشان راح تخرب الكعكة والشمع راح يدوب على الآخر، خصوصا إذا حاطين 50 شمعة وعندكم هاي الكعكة الكبيرة، يعني راح يكون فوضى. أهون لكم ردوا علي إسا. أوكي. بتعدوا أو بالخمسة أو بالعشرة فقرات I don't know كيف بقولها بالعربي، بس نقدر نقول are you 10 are you 20 are you 30 are you 40 are you 50 stop. أو عشان تسويها a little bit more fun على 40 you'd say are you 10 are you 20 are you 30 are you 40 are you 41 are you 42 are you 43 are you 44 are you 45 are you 46 are you 47 are you 48 are you 49. stop at 50 حسب الناس اللي معاكم. إذا الناس 200 وفيش جو بس عدوا لل50 10 20 30 40 50. بس إذا الناس هيك فرحين والجو حلو سووا هيك بكوز كتير عجقة بصير وكتير حلو. yeah, and that's about it. فيش بعد شو بدي أحكي لكم. Happy birthday to everyone out there because everyone has a birthday once a year. It's your day to feel special and to make those around you feel special. Make it special by singing happy birthday بالطريقة الصح. إذا بتعرفوا حدا عيد ميلاده اليوم share الفيديو معاهن وقولوا لهن happy birthday بالطريقة الصح. بتمنى لكم أحلى عيد ميلاد والصحة والفرح وكل الأشياء الحلوة وكل الأشياء السعيدة اللي أنتم تتمنوها، وأنا بشوفكم الجمعة الجاي. Don't forget to like the video.